والله لساوي لك سندويشه تدعي لي عليها اليوم. نحن على الحالتين عم ندعي لك. الله يرضى عليك. سوي لي سندويشه على السريع. والله بدك تشوف حلا يا بابا، هي سندويشه لحلا. شو حلا؟ خلص ساوي له. تكرم عينك ابو محمد، تكرم عينكم. بسم الله. اليوم ما اكلت شيء لسه وبدي اروح. بسم الله الرحمن الرحيم. طالع برات البيت. ابشر. بسم الله. يا لطيف. تسلمني قلبك انت، وانت كمان بدك تاكلي معي. الله يرضى عليكم يا رب. هذا دبس شو هالبطاطايات الرائعين. الله يرضى عليك يا رب. يا سلام. بسم الله الرحمن الرحيم. دبس فليفله. يا يحيى الورد ضد الحرارة، هلا انت فعلا ضد الحرارة والبرد؟ يعني بيقولوا. توم. بسم الله. ماشي حالي بتحمل. بسم الله. بدك توم كثير ولا عالي؟ هيك منيح. منيح؟ رائع. ابشر ابو محمد. حتى رحت. اللهم صل على سيدنا محمد. 2 3 4 5 6 ما بتشتغل. هي مخلل، هذا مو حدا. بسم الله الرحمن الرحيم. 2 3 4 5 ما بتشتغل. اللهم صل. مو؟ ها؟ احلى سندويشة بطاطا عمي. لا مو بطاطا. لكن صل بطاطا. صل على سيدنا بسم الله الرحمن الرحيم. ضد الحرارة والبرد. ضد الحرارة والبرد. استني قلبك، هي بطاطا، شوفوا لي البطاطا. اي والله. شايفين؟ شي عالمي. شفنا اليوم يا معلم. ايه طبعا في الوجبة الثانية هي شغالة. روق. شايف؟ بدي اسوي لك سندويشة ليك. كل شيء موجود. إيه؟ بقلبها، ماشي، يعني ما في داعي تحط لها شيء. حتى طاووق. حتى البصلات موجودين هون، بصل مشوي، ماشي؟ طاووق. طاووق، نعم. حتى السلطة طاووق. بسم الله الرحمن الله الله يا بابا. كم وحدة بدك يا يحيى؟ لك حط قد ما بدك. كم سيخ؟ بسم الله الرحمن قد ما بدك. لساتها سخنة. ها، بسم الله. لساتها سخنة. اللهم صل. فوفو. نعم. شو رايك تاكلي لي هي؟ ها؟ تاكلي هاي ولا لك سندويشة؟ بدك سندويشة؟ خلص سندويشة، سندويشة. سيخين بكفوا؟ لا. بدي احط لك وحدة محمد. علي السلطة رح احط لك وحدة. تستاهل انت يا زلمة والله. يا رجل حاج. لا لا، هي بصلات، شايف؟ بصل مشوي. هي رح وزع لك اياهم. ها عيوني. انا ما بدي بصل. خلص ما بدك بصل، ما بدك بصل. علي جيري، لو انه بطاطا لحالها كانت شيء، يعني بطاطا لحالها بتكفي. يعني بطاطايات. يعني شيل لك، يعني شيل. لا لا لا، خليني. قصدي انه مو قلت انه اول شيء بطاطا، سندويش بطاطا؟ ايه. سندويش بطاطا بتفتح الناس من عندها. شو بلفها هي؟ معلم، بسم الله الرحمن الرحيم. وزع لك اياها هيك، تمام؟ حط لك معها من هذا الصوص. هات. لساتك خطيرة. يا عيون، يا عيون البابا. خطيرة يا بابا. انت غيورة يا بابا صايرة. بسم الله الرحمن الرحيم. شلون؟ تمام؟ شلون؟ علي جيري، هذا منسف طاووق مو سندويشة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سلام. بسم الله. والله يحيى هلا هي بدك تاكلها وتصير زلمة. بدك تصير قبضاي يعني. ماشي؟ ايه جوزني من بعدها. لا مو تصير زلمة بس. ما شاء الله. فتحت. حرجع لك هالدون بس هي. تمام؟ ايه. بدك سخن لك اياها؟ ابي شو هي مثلا، شو هي؟ سخن لك اياها؟ سخن على الصبة. ابشر. تمام. شلون؟ تمام؟ علي جيرة هي الصاروخ. تأميرة والله غير شكل. ايه والله. شوف لي هالمنظر الشهي. ايه والله بدي عليها شيشة وشو اسمه وتوم وبطاطا. اكيد هي حبة شيش. وهي توم. بسم الله. بطاطا. بطاطا. بدك توم؟ ايه. عيون. لحسة صغيرة. بس ابي هي يعني شو؟ ماني فاهمان شو بياكلها. ليه؟ هي انا بحسن اكلها. ما بتحسن؟ لا. بسم الله الرحمن الرحيم. صدمة كبيرة. ابي على اساس الي هي. انت قلت لي ما بحسن اكلها يا ابني، ما احترت معك. بس مو لا بابا ما بتحسن تاكلها، هو اكلها. بس مو انت تاكلها. صحتين وهنا، بس يعني انا مستعجل بدي اروح وجوعان. بسوي فيها اصغر شو؟ يا سلام. يا يا يما. سلام. يا يما لا. صحتين وهنا يا بابا. على قلبك يا عيون بابا. الله الله الله. يا عيوني يا بابا. بسم الله. بابا خلص لي هي او اترك لي هي على جنب وسلف لي غيرها. هذه حلال قلت لك وحده احسن من هسه. على عيونك ابو محمد الورد. ابشر. الله يسلمك، بس استغفر الله العظيم. صحتين صحتين صحتين. بابا سوي وش رايح جوعان. هلا بسوي له من هيك ما بدي اسوي. والله معها الصغيرة عم تحكي. رحت اكلت لي سندويشتي، لا محشوم محشوم محشوم. بصل. ايه. بابا بابا شوف. واو شو حلوة انت. شباب لايك اشتراك وصلوا على سيدنا محمد.